السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لجميع الاصدقاء. الاخوان، هذا فيديو خصيصا المغاربة اللي بيجيو للبرازيل. ما تبقاوش تفرجوا في الفيديوهات ديال شي وحدين هنا عايشين في البرازيل كيخلعوكم. وغادي نوريكم دابا شي فيديوهات وراه ما كاين والو من هادشي. اللي بيجي للبرازيل الاخوان، اللي بيجي للبرازيل سوا سياحة سوا يقلب على راسو، راه بجوجهم بحال بحال. يكفي انك كيف قلنا في الفيديو القديم تقطع billet ديال الطائرة ذهابا وايابا، والفلوس الكافيه اللي بتكفيك هنايا، داكشي اللي بغيتي تجلس، سوا بغيتي تقلب على خدمة سوا بغيتي دير سياحه، réservation ديال l'hôtel، صافي هادشي اللي كاين. ما يخلعكم حتى شي واحد. تنتفرج في شي فيديوهات في يوتيوب تلقى شي وحدين راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، كيخلعوا في الناس هكاك. واحد مسكين بيقلب على راسو هنا في البرازيل، عامين هو كيجمع في الفلوس، كيدخل كيلقى بحال هاد الماركات هادو. اسمع شنو قال هذا. ولكن اخوتي راه وقفوا 20 شي مغربي، 20 مغربي ولا 30 مغربي في المطار. قال لك ولكن اخوتي راه وقفوا 20 مغربي ولا 30، هو اصلا ما عرفش شحال. انا خصيصا عاد بلا ما قلت انا جاو معايا 17 واحد، انا رقم 17 المغربي، كاملين دخلنا بالضحك وباللعب. وكاين اللي عنده déport من تركيا، كاين اللي مسكين ما لابس كاع مزيان، ما كنتشوفوش بنادم. البرازيل ما كتردش حاليا، ما كتردش، بيبانها مفتوحين للمهاجر. نزيدو نكملوا الفيديو الاخر شنو قال. والله اخوتي ما نكذب عليكم، حديو راسكم الاخوان، راه تيوقفوا في المطار ولكن تيعذبوكم، هي تيطلقوكم. الله يمسخ لك التاب، ما هضر معانا حتى شي واحد، والاصدقاء اللي جاو قبل مني ما هضر معاهم حتى شي واحد، واصدقاء جاو من ورايا ما هضر معاهم حتى شي واحد. يعني الاخوان بحال هاد النماذج هادو اللي عايشين هنا في البرازيل راه تيخلعوا المغاربة، وكاينين شي وحدين تينصبوا على المغاربة. حضيو راسكم الاخوان. الا كذبتي عليهم راه ولكن خاصك تكذب عليهم باي طريقه. انا نشرح لكم، ما نشرح لكم، نشرح للدري بلاتي. قال لك الا كذبتي عليهم راه مشكلة، زعما تكذب على البوليس، ولكن ضروري خصك تكذب عليهم. ما عرفتش شنو بغيتي تقول لهم. مثلا انا جاي سياحة، ال réservation ديال l'hôtel ها هو، طائره ذهابا وايابا ها هو، وكون على يقين والله البرازيل ما كترد. 17 واحد اصاحبي، 17 واحد حنايا مغاربة جاو معنا من الكونغو الديمقراطية، جاو معنا من الفلبين، ما رجعت حتى شي واحد. اسمع عاوتاني شنو قال هنا، اسمع. الا كذبتي اخوتي غنقراو شو القران وغنبارطاجي معكم واحد ال plan عندك اخوتي طيحوا فيه، راه باقي واحد ما وصلوا لكم، راه حيت عندي الناس يتفرجوا فيا وصلوه ليا. ها انت عند دوك الناس اللي قلت لكم تتفرجوا فيه هما اللي وصلوا لي هادشي، شكون هما الله اعلم. قال لك شنو علاقة القران بالناس كترجع من البرازيل؟ ما فهمت حتى لعبه انا في هاد السيد، والله ما فهمتش لعبه. زيدكم فيديو الاخر. مطار مساكن اتصلوا بيا قال لي خويا عز الدين راه شادين، دير معنا شي حل، الله يحفظك خويا عز الدين، هضر معاهم، هضر هضر معاهم. دابا هذا ناصر بوريطه، هو ناصر بوريطه ديال المغاربة اللي كاينين في البرازيل. الاخوان اللي بيسافر لشي بلاد يبحث على راسو ويقلب على راسو، بقاش تسوق ليا الحماد ومحمد. كاينين المغاربة في البرازيل الله يعمرها دار، وكاينين المغاربة في البرازيل نهضره في راسكم. بغيتي نشوفوا شي فيديو اخر؟ ما كاينش. واش القران وغنبارطاجي معكم واحد. الا كذبتي عليهم راه ولكن خاصك تكذب عليهم باي طريقه. انا نشرح لكم، ما نشرح لكم، نشرح للدري بلاتي. 30 واحد رجعوهم وباش نشرح لكم اش طرا للدري. شوف اذا لقاو فيك الدخلة غادي يعنفجوك، جبتي وريقاتك كاملين مكمولين اللي قلت لك راه ما غادي توقف، ما غادي يوقفوك ما حتى لعبه، كيضحكوا لك في وجهك ويطبعوا لك وكل شيء. حياة مبدله هنايا في هاد البلاد هادي، حياة مبدله وحياه زوينة. هادشي الاخوان. نعاود لكم الاجراءات. ورقة الطائرة ذهابا وايابا، سواء في الخطوط القطرية سواء في الخطوط التركية، حجز فندق، والفلوس اللي بتكفيك المدة ديالك هنايا، والورقة باش صرفتي الفلوس، ولبس مزيان وجي مرحبا بك للبرازيل. ما تبقاش تديها في بحال هاد الماركات اللي كيضلوا وكيخلعوا الناس، كيخلعوا في الناس بزاف. زعما هو راه وصل لواحد الحاجة صعيب توصل ليها انت، وما بغاكش توصل ليها انت. طريق السلامة الاخوان، اللي حط شي commentaire في هذا الفيديو راه غادي نجاوبو. السلام عليكم.